السلام عليكم حمزة موالي، مرحبا بك sur la Gazette du Fennec. On est à Laval، دوكا راك تلعب في لافال. احكي لنا كيفاش تحس روحك هنا في لافال. بسم الله الرحمن الرحيم، مرحبا بينا عندكم، مرحبا بكم عندنا اخويا. دوكا انا هذه هي première année تاعي اللي خرجت فيها من الجزائر و même ال club تاعي. هذا هو transfert الاولاني. Bon، جاتني difficile bien sûr، مع la langue، مع mode de vie واحد اخر، بدلت كلش. Mais الحمد لله راه معايا زكريا نعيجي، نعرفو ça fait شحال ولعب معايا واحد 3 ans par هادو تما، ومسهل لي المأمورية، وتاني مع ال groupe هدايا الحمد لله. بديت تلعب، شحال عندك les matchs هنا؟ راك depuis 6 mois راك هنا. Bon، انا كي جيت لهنا جيت en retard. Retard، صح. Déjà نهار جيت لقيتهم لاعبين 5 ماتش تما، مع ال préparation، مع واحد un mois et demi هكاك تما لحقت en retard. ما كي درت préparation et tout، بدا كملت la préparation، وليت ندخل 10 minutes، 20 minutes، لعبت واحد 5 ماتش هكاك، دخلت deuxième mi-temps. ومن بعد هاتيك قبل les vacances هادوما تاع 15 jours تبليسيت في ليسكيو، ريحت 15 jours، وهاد السمانه عاود ريبروني دخلت مع ال groupe. تسمى ال phase retour ان شاء الله غادي تلعب شويه. ان شاء الله على ربي. راك prêté ولا transféré ولا؟ Non، prêt. اه، راكم prêt. بارادو مازال، تسمى مازال راك en contrat مع بارادو. Oui. صح، تسمى وعجبك الحال هنا في فرنسا، تحب تقعد؟ Bien sûr، ان شاء الله، ان شاء الله ندخل، ما تدري واش مكتوب، واش مخبي. وسمعنا اسم تاعك في les listes تاع l'équipe nationale، تسمى بالماضي عندك les contacts مع بالماضي عندك؟ Non، ما عنديش les contacts مع بالماضي. Déjà انا قبل ما نجي لهنا كي كنت بارادو كنت في ال B. كنت في ال B مع بوقرة. دوكا انا نستناو ان شاء الله، دوك نخدمو ونزيدو نلعبو les matchs ونديرو ونبينو واش عندنا الاخر مع les matchs يلعبوهم et tout. ان شاء الله نستناو. غادي تتبع الشان هذاك يبدا en janvier؟ Bien sûr، عندي. مازال صحابك تما؟ Bien sûr. عندك un message pour بالك؟ نقول لهم ربي يوفقهم، وان شاء الله الشان هادي راه تندار في الجزائر، عندنا l'avantage باش نروحو بعيد، و pourquoi pas ندوها ان شاء الله، ان شاء الله ندوها. ان شاء الله، on te souhaite une bonne carrière. ان شاء الله. Une bonne saison avec Laval ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. ونشوفوك en Ligue 1 plus tard. خويا ان شاء الله، ربي يحفظك خويا. صحيت خويا. Merci beaucoup.